طالعين. والله تعبانين. انت حسن جابك صعد اكو يا ام حسن. مو هو المشروع تعبان، لازم البث تعبان. الله يساعد من اليوم. بس رايحين علي الوايلي مو؟ ها؟ رايحين سيد محمد السلام عليكم. وين علي الوايلي؟ هم ما ادري وين رايحين. ايه السلام عليكم. الله يساعد علي الوايلي. على اسم وين اكو رادود على الشعر؟ غير لازم بالعكس هي. هو علس شعبان بكبره سوا شبعان ما يعلس محمود ايش بيك؟ هو قال له سحقه، قال له شبعان، اجى هلال نبر شوي قال له فحره. قال له ولا كمس بالمهرجان اشوفه كله صيح له شبعان شبعان. لا وعلي لو علي سيد محمد عقبان ميتين. وانا تانيكم بكربلاء راح اروح اتغدى، تانيكم بالمهرجان ان شاء الله بليلة راح يروح ما نجي. راح يروح. لا ما لا اتانيكم حسن تراب اذا جيت مر لي هنا مر لي. ان شاء الله. شوف يلا يلا حياكم الله حياكم الله. الف عافية. حياكم الله. يلا حسون ان شاء الله انا من اجي من هناك ان شاء الله ننزل بكربلاء. محمد ديوان انت شنو صقر يزيد ولا ناخذ علي انا؟ اي والله راح نروح الخميس. خميس؟ خميس؟